Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. وين هشرب الباطه نتاع الفيتاجين اللي كانت في الطاج الثاني ورا السلاطه؟ قروا برك، وين اللي يشربها؟ والله ما ندير لكم حاجة، قروا. Can you speak in English please? What is Vitaji? I don't understand. ما تقروش. اعطيني انا، والله ما شربتها، هي كنت البر. ما تقروش. الحكم يطلب الفار، الحكم يطلب الفار في هذه اللحظات. نعم سيداتي وسادتي، صعب تتخذ قرار في موقف كهذا. خلونا نشوفوا الفار، خلونا نشوفوا الفار. كان يقول كنت البر، كان يقول كنت البر. هذه هي الفائدة من الاستعانة بتقنية الفيديو، تكشف المستور، لأنها تكشف المستور وتدافع عن يحك في راسه ويده في جيبه، يحك في راسه. الله يعينك سيدي الحكم، الله يعينك سيدي الحكم. الحكم يتريث قبل أن يتخذ القرار. غريبة الوقت اللي كانت الأوضاع وكل مؤشرات تشير أنه صاحب الفعل محمد يظهر ياسين، ومصائب قوم عند قوم فوائد. نعم سيدي الحكم يقر بأنه صاحب الفعل هو ياسين. تبقى آخر رتوشات قبل اتخاذ القرار. نعم، نعم المخرج يشير إلى ياسين. يا ويلك يا ياسين، يا ويلك. بن عمي ذي راها تقول سكرها جمال بن عمري. ايوه واش ما مليح عزامه، والله غير هايلة، يرحم والديك. بصح ما دعيتيليش اما كيما هاك، راكي دعيتي لروحك. ربي يحفظ لي وليدي ان شاء الله ويبارك له في رزقه يا ربي يا ربي. والو ما يا حسرة، يا الدنيا يا حسرة، بلا مزية. تخصك حاجة ثانية راني هنا. كان ما عجبتكش تاع ال fraise هذه نجيب لك تاع التوت، ولا نجيب لك تاع التفاح، ولا تاع التشينه كيما تحبي، ولا الخردل المشوي، ولا الدلاع. تقولي ثاني ذاك النهار راهي شيت لنسابه وخارج بالبرويطه ويجري. انا مصروف الدار وما ادراك ما مصروف الدار، اما نصرفها عليكم وخير من اللي تروح البر ولا تروح في flexi ربي، ومن بعد تاكتيفي، ومن بعد تجي تعيط تلقى الناس دايرة الكود وتبدا خلاص بلع عليا. واش يا ابن عمي راك حاسب روحك ماركيت مخالفة تاع محرز في الدقائق الاخرى ولا؟ بصح انا ما قلت لك والو، اما قلت لك عجباتك عزام برك ولا والو. بقداه شاريها ربي هذه برك، بقداه شاريها 8000 برك هذه راهي كي. اسكت علينا ودي، اسكت علينا، ماني جايباتك انا باش تخلص لي وتعود تقول لي راني خلصت لك. على واش العيب هذا دركا ودي؟ شوف هي والله غير طعمها زين هاي، بصح شفت 8000 اللي شريت بها هذه القرعة، حياتك كاع وانت تشري قرعه كل يوم ما تلحقش نص les couches اللي شريتهم لك وانت في عمرك عام. اويلو ميزانية الدولة راحت في الكوشات. كنت تدير كاكا يا سراه، كنت تدير كاكا يا سراه. هيا هز القرعة وحطها في الجول. استغفر الله يا ربي، حطها في الفريق. وي اصبر اصبر اصبر، هاك زيد جغمة وديها. هاك يس يس يس. والله لا طعمها هايل الحلوف. على بالك والله غير فشلتيني ياما. علاه؟ جاي تعبان على الاخر، قلت نلقى الفطور راغب، هيا هاكي دايرتنا غير الجاري، الزهر درتي شوي بوراك. احمد ربي على النعمة، احمد يا احمد، كاين ناس مو مش لاقيين هادي راه. يا حصا يا الدنيا، الحمد لله على كل حال، ما قلنا والو. هذه الايام العشرة الاولى كلينا ما لذ وطاب، العشرة اللي بعدها كلينا ما لذ، العشرة اللي بقات ناكلوا ما طاب وخلاص. هذا ما درتي بصح البوراكه، ها زيدي شوي زيدي. اللي طيبتهم راهم قدامي. على بالي راكي دستهم من بعد، زيدي برك والله غير على بالي. والله ماني داسه حاجة، اللي طيبتهم هاني حاطتهم هنا. لا راه تقول صوت صغاريد. ايه حق اليوم السنكيام يقولوا. اويلو يا ربي عقوبة للباك ان شاء الله ويفرحني وليدي. فشت له ركابيه. قول امين، قول امين، وجعه تضربك. قول اكول وش بيك؟ قول. حوس على الزيادة. قول وش بيك حبزت؟ نوض للمرحاض ولدي نوض. اسمع وش بيها مرتك ذي؟ علاه وش بيها؟ من قبيل نوض فيها، نقول لها راه عاد وقت فطور نوضي ونصبي فطورك، تقول لي قولي لياسين يقول لي جموع ينصب. وش قصتي جموع يدير؟ يا حسرة هي الدنيا، بدي نضحك معاها برك. اما البارح قلت لها راكي تقول جموعي كي تنوضي للسحور تنوال. اطفال انت بنادم ولا واش يدير؟ شي ذاك كاع اللي دير فيه على جالك وتهضر لها في الهضرة الصامته ذي. تخبط راسها على حيط، خلي تقعد هكاك بلا فطور، دوك نفطر معاكم وخلاص. لا يا مهند، داير روحك واعر ولا تساوي انت؟ ماناش مطيبين. علاه ماكمش مطيبين؟ تضامنا مع الجموعي، روح شوف وين تفطر. هيا. اويلو داير روحك مهند انت تقول لها الجموعية، تستهزأ بقدرات المرأة. تفطر في السبيل اليوم مهند، سموك عبر سبيل. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش الحالة مريقله؟ لاباس الحمد لله يا رب. الحمد لله. وقتها نجي نحفف الربي. وش اسمك انتيا؟ ياسين ودي، كيفاه وش اسمك؟ خويا الحفاف راه يخدم، انا غير سيكريتير تاعو. سقسيتك على اسمك باه نشوف الا راك داير عندنا rendez-vous ولا والو. راك من نيتك سماتي. لا لا تمسخر مع جدك. اويلو نوع عمي السكريتير. يا خليه يغفل ولا روحه فرويه. تعيد مغوفل. ما تحشمش تنوي في عمك في اصطادو وبين جماهيره. ياسين راه دقيقة ويدنا. يا والله قصة. قرعتي نتاع علاه تخلي فيه يشرب فيها؟ وانا وين على بالي انا، يا كنت في الماسنجر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا.